ما ينجبر لأجل التقاليد قلبين، وبنتك لا تجبرها على من يبيها. بنتك اليوم من غورقت دمعة العين وش تستفيد ان ضاقت الأرض فيها؟ يا سلام. مي مرجلة لو تجبر البنت بالشين، المرجلة من ظلمنا ما يجيها، حتى ولو زوجتها للقريبين عادي ما دام من القرار بيديها. بلاك لا زوجتها غصب وشين كأنها سلعة لمن يشتريها. بنتك ثمينة ما تقاسم ملايين، بنتك نبي الله وصى عليها. المجتمع نفسه لو يصير نصفين الأنثى نصف المجتمع يحتويها. هي أمك اللي ربت أخلاقك سنين، وهي أختك اللي باسمها تعتزيها، وهي بنتك اللي حبها بالشرايين لو تفقده بغلة ثمن تشتريها. الطف بها واخفض جناحينك بلين، البنت أمانة في حضن والديها. البنت مثل الورد مخلوق من طين، لا تذبح الورد وشبابه عليها. معي رسالة طالبك تسمعه زين، لعل نفسك للسلامة تهديها. تدري وش اللي يذبح البنت للحين؟ إذا أخذت رجال غصب عليها. الله.